هذه الهدية جاتني بمناسبة العيد. Déjà من ال housse عجبني اللي هو من الكتان ياسر مزيان، وباش نكتشفوا مع بعضنا شنو فيه ال housse هذايا. باش نحي الساعة، نخرجوا من ال housse. واو واو، ياسر مزيان. Déjà شوفوا ال packaging، بالله شوفوا معايا ال packaging en cuir. شوف التسكيرة نتاعو التقليدية تاع يعني تذكركم بالكوبوي cuir، والواحد هكا حاجات ايه نموت عليه. Déjà هدت لي الهدية، تعرف الذوق نتاعي، تعرفني نحب tout ce qui vintage، تعرفني اللي انا نحب كل ما هو طبيعي، حاجة طبيعية، لوح، جلد، كل شيء. يعني باش نحلوها مع بعضنا ونشوف زعما شنو في وسطو. Yeah. Oh. زيت زيتونة رفيع، زيت زيتونة رفيع، ياسر حلو، ياسر حلو، ياسر حلو. شو كضخامة وكل شي. ومن اعز الكادوات هذوما بصراحة، خاطر زيت الزيتونة ما يعلى عليه حتى شيء. هذا يا سيدي زيت زيتونة، زيت زيتونة من النوع الرفيع. زيت زيتونة هذايا بيولوجي، راهو مصنوع في تونس، مش تقولوا جاني من برا، راهو جاي من تونس. شوفي اكل packaging نتاعو وشوفك الدبوزه وك الضخامة. يعني هذايا راهو موجود، شركة تونسية موجودة في المهدية في سيدي علوان، في سيدي علوان، اي سيدي علوان في المهدية ينجو فيه. واللي يحب نعطيه اسم الشركة اللي تنتج فيه، نجموا تخلوا لي في commentaire وانا تنقول لكم. ياسر فرحانة به، ياسر فرحانة به. انا من النوع اللي نحب ياسر زيت الزيتونه، ما نستغناش عليه جملة جملة جملة. ويعطيها الصحة اللي بعثته لي، قولها نحبك ونموت عليك، وكي تتفرج فيا تعرف روحها.